اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خلاص آخر يوم لينا هنا، عارفين كل حاجة بتقول يلا امشوا كفاية عليكم اليومين اللي انتوا قعدتوهم. والله العظيم سبحان الله لما تبقي جايبة حاجتك من البيت وتلاقي آخر يوم التلاجة بتفضى معاكي، فهو ده اللي هيحصل معانا النهارده، مع حاجة كمان هتموتوا على نفسكم من الضحك عليها. أولا كده دعوة حلوة لطلاب الثانوية العامة، وإن شاء الله يكون العربي النهارده كل حد عمل فيه حاجة بقى حلوة وحشة حاسس انه قصر، انسي خالص المادة دي وادخلي على مادة جديدة بتركيز جديد. ربنا يعينكم ويقويكم. السنة الجاية عندي تالتة ثانوي، ربنا معانا بقى من دلوقتي. آه وطبعا دعوة حلوة لاخواتنا في فلسطين بان ربنا ينصرهم نصرا عزيزا جميلا ويلم شملهم ويرد ليهم ارضهم، وكلنا نفرح معاهم في القريب العاجل باذن الرحمن. انا هنا عندي بقى اخر قلية بطاطس، عندي بتنجانتين، عندي طبقين فول، هلم كل الحاجات اللي هي ممكن تنفع يتفطر بيها، ولو فاض منها حاجة للعشاء ما عنديش مشكلة. عندي بيض، فهطلع كل اللي في التلاجة كلها بواقي اكل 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 كده. هنطلع كل الكلام ده. عايزه اقول لكم، انا كنت بقول لنور وامنيه انتوا جايبين بيض ليه؟ يعني مين هياكل بيض في الحر ده؟ والله بالهنا والشفا، يعني الولاد في الفطار وفي العشاء عملوا لنا بيض. امبارح بقى واحنا بنشوي الفراخ قعدت ادور على جوزي ما لقيتهوش، ورن عليه ما بيردش ومش عارفه اوصل له خالص. فقلت لهم ايه، هو تقريبا كده زهق مننا وسابنا وطفش. اتاري راح فين؟ راح يصطاد. اه والله العظيم. فقال لي هو انتوا بتعملوا ايه؟ قلت له احنا خلصنا شوي. قال لي انتوا مشغلين الشوايه؟ قلت له اه. ويمكن انا قلت لكم في الفيديو بتاع امبارح، قبل ما افتكر ما انسى، شكرا على كومنتاتكم الجميله بتاعت الفيديو بتاع امبارح. ربنا يديمكم في حياتي نعمه ويخليكم ليا احلى واجمل متابعين في الدنيا. فالمهم قال لي ايه، ما تطفيش الشوايه انا جايب سمكايه هاجي اعملها. انت فين؟ قال لي انا بصطاد. فلقيته جاي بسم الله ما شاء الله، جايب عارفين الميره حوالي 4 سمكات ميره، واحده بوري كبيره حوالي نص كيلو، وواحده دينيس، لا مش دينيس، قاروص كبيره برضو حوالي ايه 300 400 جرام. السمكيه كبيره يعني تاكل فردين مثلا جنب اي حاجه. فقلت له بس احنا كنا بكره هنعمل، كنا ناويين ان هو النهارده ده اللي انا بصوره ده اخر يوم ايه. وكابوريا، كان جايب كابوريتين. اتاري كان مختفي خفية السنين، مش موجود ولا شايفينه ولا لاقيينه ولا بيرد على تليفونات. هو هوايته في الحياة كلها انه يصطاد ويطلع سمك. لما هو يصطاد، طيب لو طلع سمك ما يردش على حد. المهم كنا ناويين نعمل كشري اسكندراني ونسلق بقيه البيض اللي موجود. انا قلت لهم كده امبارح معانا رز، وفي طبق مكرونه في التلاجة لو حد مش بيحب الكشري مطبوخ يعني، وفي حتتين لحمه مسلوقين من يوم الفته. فنلم كل الكلام ده ونعمل طبق كشري وطبق صلصه، لان طبعا ما فيش امكانيات السلطه، الطماطم الجامده اللي معانا خلصت. وقلت لهم نعمل ايه، صلصه ونقلي بطاطس. كان في بطاطس سليمه مع البصل اللي انا جايباه. فقالوا لي خلاص تمام، وكلنا متفقين ان احنا هناكل كشري اسكندراني، الكشري اللي بالعدس الاصفر. لما جوزي جاب شويه السمك دول كلهم قالوا له بس امنيه ونور بقى يا ابي بكره سمك، بكره تجيب لنا بقيه اكله السمك. راحوا باتوا يا عيني على الميه هو وجوز امنيه. جم الساعه 11 الصبح، بس جابوا لنا حاجات بقى يعني عايزه اقول لكم هتموتوا على نفسكم الضحك لما تشوفوها. بس كلنا اكله سمك لا يعلى عليها، حاجه كده يعني من عالم الخيال. حجم السمك يضحك، طعمه يوديكي في عالم الخيال. اه والله العظيم. طبعا طلعوا على البحر ما لقوش سمك، راحوا رايحين بحيره او حاجه كده جابوا منها. هنا بقى انا عملت ايه، انا هسلق بيض. قليت البطاطس بما ان البطاطس بتاخد وقت يعني، وفي بتنجان حجم القليه بياخد وقت، فقلت ابدا ايه بالبطاطس عشان البتنجان بعديه على طول. وانتوا عارفين البتنجان بيشرب زيت بسم الله. قلت بقى خلاص طالما ما فيش كشري، احنا كنا هنسلق البيض ده جنب الغدا، طالما ما فيش كشري هنسلق البيض للفطار، بما ان كمان ما فيش جبن. في سوبر ماركت بره على فكره، بس كلنا اجمعنا ان احنا نخلص الاكل اللي في التلاجة. بلاش نجيب حاجه من بره علشان الاكل يخلص، في فول، في جبنه قديمه، في مش عارفه ايه. فقلنا بس. والعيش بقى تحسوا ان العيش ظابط نفسه يعني، اخر حاجه في الكيس هو ده. بالليل في العشاء بقى اشترينا عيش واشترينا جبنه، قطعنا بطيخه يعني، اتعشينا في اليوم ده جبنه وبطيخ وعيش. ورني خالد حلوه بالجراب بتاعها تحفه. بس ليه جبت الكحلي يعني؟ ليه ما جبتش لون روش شويه؟ انت لسه صغير. خبيها بقى عشان لو قلت لي كريم بوظها لي ماليش دعوه. ده كده كان بالنسبه للفطار بتاعنا، يعني جهزناه في السريع. ويمكن حكيت لكم بقيه اليوم في الملخص. احنا هنروح مع بعض وهنكمل الفيديو في البيت ده فيديو يومين، ده يوم الجمعه من اوله، جمعة مباركة على الجميع، اللي هو اللي احنا فطرنا فيه. وتكملته يوم السبت في البيت بالليل. ليه بالليل؟ هقول لكم. احنا اتحركنا من الشاليه الساعة 5 الفجر، وصلنا اسكندرية 6:30
6. وصلنا 6 قبل ما روحنا نور. طبعا خالته وامنيه مشوا من طريق واحنا مشينا من طريق، امنيه راحت تروح مامتها واحنا نور كده كده معانا في اسكندريه. فعبال ما وصلنا نور ووصلنا بيتنا كانت الساعه 7، يعني اخدنا جوه البلد ساعه واخدنا في الطريق كله ساعه. طلعنا بقى مش شايفين، احنا مطبقين، شطبنا الشاليه ونضفناه ولمينا حاجتنا وهدومنا ومش عارفه ايه. فكانت ايه خلاص شقشقه النهار هتطلع والفجر بيتصلى، قلنا بس نتحرك نتكل على الله ونروح ننام في بيتنا، لان لو نمنا في الشاليه هنصحى متاخر، وده اليوم اللي احنا كده كده المفروض نسلم فيه ونمشي فيه. مش نسلم، احنا مش مأجرين، المفروض ان احنا نمشي فيه. فخلاص بقى قلنا عشان جوز امنيه عنده شغل وجوزي عنده شغل وكل واحد عنده بقى مصلحته يروح يشوفها، يعني امنيه عرفت تاخد اجازه الباقي لا. فروحنا نمنا. تعالوا بقى اما نكمل الفيديو بقول لكم ايه اللي حصل. هنا انا هرست الفول وحطيت البتنجان بدا يتقلى، ولقينا عسل، يعني حطينا عسل كمان، وعملت لهم طبق فول. الفول ده ينقصه حاجه واحده بس، ليمونه. بس مع الاسف احنا نسينا نجيب ليمون معانا، نسينا نجيب توم. اشترينا توم غالي جدا جدا، وانا عندي توم يعني عايزه اقول لكم يكفي بلد. اشترينا حبه توم قد كده ب100 جنيه. ففي حاجات كده انت مش واخده بالك منها، ممكن تنسيها تحسيها تافهه، بس هي مش تافهه، هي اساسيات اكل المصيف. زي التوم، بتعملوا مكرونه، بتعملوا سمك، بتعملوا، فتلاقي التوم مهم جدا. الليمون مهم جدا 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 جدا، لان ممكن كمان حد ضغطه يوطى فتلحقيه بكوبايه عصير ليمون. فمن الحاجات اللي الواحد بيقعد يفكر نفسه بيها لو في نصيب وطلع مصيف تاني يبقى ياخدها يعني. فردت العيش قدامي على الرخامه كده، العيش الابيض بتاعنا ده ما بيحبش النار، يعني لو سخنتيه بينشف وبيجلد كده. فانا بحب افرده واسيبه 10 دقايق كده على النار بيفك. هنا بقى كنا خلصنا الفطار وفطرنا، وطلعت لهم السمك اللي هم اصطادوه وغسلته لهم وعملت لهم دقه، وجبنا الشوايه بتاعت الجيران وجبنا منهم ليمونتين. هنا بقى كانت ولايه الرجاله بقى، يعني قلنا لهم بصوا بقى احنا مش هنظفر نفسنا، احنا غسلنا لكم السمك. ده السمك اللي هم كانوا جايبينه، بصوا كانوا جايبين كابوريا، والله العظيم كل السمك ده هم صايدينه. الكبير اللي على الشوايه ده جوزي صايده قبلها بيوم، بس ما كانتش الشوايه سخنت قوي لزق منهم. فدخل قال لي الحقينا، قلت له انا قلت لكم السمك الصغير ده هينشف على الشوايه. قالوا لي مالكيش دعوه، اهو بصوا اللي في البلاستيكه الخضره دي ده السمك اللي هم جايبينه. اول حطه لزقت منهم، هم كانوا المفروض سابوا الشوايه سخنت شويه، فراحوا حاطين نقطه زيت يمشوا بيها الدنيا. ده اللي هو القاروص والبوري والميره، شوهم اول شوايه، وانا عملت لهم حبه ميه سمك تستاهل بقكم. خالته كانت جايبه كيس باميه بتاع نور تقمعه لها وتعملوها تحطوها في الفريزر عشان ما يبصش. لقيت فيه قرنين فلفل احمر، قلت لهم شفتوا الباميه دي جت ما حدش عملها، قلت لهم الباميه دي جت عشان اخد منها قرنين الفلفل الحمر دول. خدت قرنين الفلفل الحمر وراس توم، وجبنا ليمونتين من الجيران. الجيران يعني عايزه اقول لكم ناس، يعني والله ما عارفه اقول لهم ايه، تشكروا كلكم ذوق وربنا يبارك فيكم في ميزان حسناتكم يا رب. ورحت عامله لهم بقى بحبه خل وملح وكمون وكزبره وشطه، حبه دقه سمك خطيره. بصوا السمك المشوي تظبطيه بالدقه بتاعته، مش هم شوي يبقى السمك حلو عشان هم شوي، لا احنا غسلناه ونضفناه وعملنا له الدقه، وكمان هنعمل سلطه. فالمهم عملت لهم الميه بقى وطلعت لهم ميه السمك المشوي بتبقى بارده، سخونيه السمك بتتبله حلو وزي ما انتم شايفين يعني. وراحوا جابوا رده، انا ما اعرفش جوزي جاب رده منين والله العظيم ما اعرف. قعدنا نتريق، قلنا له ايه احنا هنشويه زيت وليمون، قال لي لا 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 السمك الصغير ده عايز رده. طب عندك دقيق؟ قلت له لا والله انا مش عامله حسابي ومش جايبه دقيق. فشووا الكابوريا وشووا السمك، وبرده انا عايزه اقول لكم ما اعرفش هو جاب الرده منين. بصوا بقى، بصوا الجمال بقى، بصوا البوريه، هي البوريه كانت نيه شويه بصراحه، يلا هفتن عليهم. لكن القاروص يا لهوي يا لهوي يا جماعه. خالد بيقول لي اول مره اكل سمك بالطعامه دي. انا قلت له روح اصطاد لنا من هناك بعد كده اكله زي دي من البحر. طبعا عمر وعادل وعمر التاني، في 2 عمر معانا، عمر جوز نور وعمر ابني وجوزي، هم اللي واقفين يتولوا الشوي. بس في الاخر بقى بقيت الرفيع ده هينشفوه. رحت انا بقى ايه، بقيت اقلب بايدي بسرعه واطلع، اقلب بايدي بسرعه، عمالين يتريقوا عليا عشان بقلب بايدي. رحت قايله لهم النار ما بتلسعش مؤمن بكل ثقه كده، اصل ما اتلسعتش يعني. بصوا بصوا دي اللي لزقت منهم. امنيه لازم تدوق، لو ما دقتش تموت. بصوا امنيه دي ايد امنيه دي انا عارفاها من ايدي، انا ما كنتش واقفه معاهم هنا، كنت بعمل الرز. والكابوريا المشويه يا جماعه في حته تانية، جربوا الكابوريا المشويه على الفحم. احنا حرفيا كنا هنضرب بعض عشان الكابوريا دي. ودول كام سمكيه الكبار اللي في البولتي دول، بس الباقي بقى كله هتموتوا على نفسكم الضحك عليه. يعني مش خنيني، عارفين السمك احنا عندنا في اسكندريه بنقول عليه سمك خنيني، وفي بورسعيد مش عارفه بيقولوا عليه ايه، هو غالي جدا في بورسعيد. السمكيه الخضراء الصغيره دي انا مش عارفه هما بيقولوا عليه، بس كان جبار كله مبطرخ وكان تحفه جدا. جابوا الشماسه بقى بتاعه العربيه وقعدوا يهووا بيها زي ما انتم شايفين. المهم ان هم ابدعوا يعني في الاخر. والله هموت واوريكم حجم السمك. وهنا نور عملت شيف. بصوا السمكيه حجمها قد ايه. طبعا نور لقت الكنز بتاعها، يعني انا عايزه اقول لكم نور بتعشق السمك البلطي الصغير ده. بصوا السمكيه في ايديهم قد ايه،
قوم يا نور من على الاكل، تقول اخر سمكيه هقوم من على الاكل، غير كده مش قايمه من على الاكل. المصيف بقى او الفسحه حلاوتها في اللمه بقى، حلاوتها انكم تقفوا تشاركوا كده. انا بقول لك كنت بعمل الرز جوه وهم واقفين بيشوا، يعني لما الرز استوى وطيت عليه طلعت بقى شاركت معاهم. هنا بقى الرز عملت حبه رز يستاهلوا بقكم، كترت لهم البهارات عشان ما فيش سلطه، حطيت لهم حبه بهارات وحبه كزبره وحبه كمون وفلفل اسود وتمليحه مظبوطه. الرز كان يتاكل حاف يعني. امنيه ونور قعدوا يقولوا بيفكرنا بالرز اللي ماما كانت بتعمله لنا واحنا جايين من المدرسه، عارفين رز الخلطه اللي كانوا بيعملوه كده سريع جنب في الغدا كده، وتعملي جنبه شويه بطاطس مقليين من غير سمك ومن غير فراخ ولا حاجه، اهو كان متحيق كده وتحيقته كانت مظبوطه. وتقولوا بقى يا ولاد الحله جت على عدد الاطباق بالهنا والشفا، يعني كل واحد كان ليه طبق رز. الحمد لله كنت طبعا خايفه لان مفيش حله اكبر من كده. بصوا بقى، بصوا الجمال، بصوا بصوا بصوا، الله، بصوا السمكية مستوية وحاجة كده يعني تستاهل بقك. وكده كان الغدا بتاعنا. بعد كده طلعنا قعدنا في الجاردن شوية، الولاد قعدوا يلونوا رسومات زي ما انتم شايفين كده، بيشتروا حاجة جبس، عروسة بقى سبونج بوب، وردة، فراشة، وبيديهم ألوان والولاد بتقعد تلونها. فروحنا قعدنا في كراسي البين باج دي، قعدنا عليها. ويعني عايزه اقول لكم فضلنا سهرانين للساعه 2 3 علشان واخدين قرار ان احنا مش هننام قبل ما نشطب الشاليه. الشاليه طبعا كان عايز يتسيق ويتنضف ويتمسح ونرجعه كما استلمناه يعني او كما دخلناه. رحنا بقى شطبنا الدنيا ونضفناها، لقينا الساعه بقت 4:30، ده بعد الاكل، بعد ما جبنا اكل ومش عارفه ايه، زي ما قلت لكم جبنا سندوتشات وكده. واحنا في الطريق بقى كانت بدأت شقشقة النهار من الشرق، والغروب خلاص القمر ماشي. فكان القمر عمال قريب قوي، فنور حتى بتقول لي ايه هو هنا السماء قريبه؟ قلت لها لا السماء مش قريبه، القمر ماشي فهيفضل ينزل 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 لحد ما تحسي ان هو لمس الارض. فقلت اصوره لكم، شكله كان حلو قوي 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 يعني، عارفين انتوا في جاذبيه غير يعني. وبس كده هنوصل البيت، تعالوا نشوف بقى نمنا وصحينا والبيت نلم حاجاتنا بقى. واخيرا رجعنا البيت. مهما تروحي ومهما تلفي ومهما تكوني قاعده في مكان اعتبريه فسحه واعتبريه حاجه حلوه ومكان حلو، مش بترتاحي غير في بيتك، مش بتحسي غير ان انت بتشمي نفسك غير في بيتك. كل سنه وانتم طيبين، يلا نبدا حياتنا من جديد. خلصت اجازه العيد وبكره ان شاء الله لحد اول ايام الاسبوع. كل الناس راجعه لشغلها، وفي ناس رجعت من النهارده، في ناس بدات حياتها. الله اكبر، الله احسن يا رب. يلا نشوف هناكل ايه النهارده، لان عايزه اقول لكم احنا جينا ونمنا وقمت من النوم، لان احنا جايين الصبح بدري وقمت من النوم. وهلم بقى الدنيا كده. تعالوا نعمل كوبايتين قهوه ونفوق عشان انا فعلا حرفيا مش شايفه. يلا بينا، عايزين نخلص نعمل بقى كوبايه قهوه ونفوق بيها وبعدين ندور على الاكل. يعني لا القهوه بالنسبه لي دلوقتي او بالنسبه لنا، لان انا هعمل 2 اهم من الاكل. اصعب واوحش حاجه في الدنيا النوم بالنهار. النوم بالنهار ده يا جدعان حاجه وحشه قوي قوي، بتلخبط هرمونات الجسم والدماغ والعينين وكل حاجه. وادي اول كوبايه قهوه خلصت معانا. تعالوا بقى نشوف هناكل ايه. بصوا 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 بصوا، لقيت الحاجات دي في التلاجة. محشي ساقع متلج، في لحمه مسلوقه، في طرب وكفته. هنسخن بقى وناكل ونقفل الفيديو النهارده على كده، ونستنى فيديو جديد ان شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين.